من اكتر الحاجات اللي بتضايقنا كصناع محتوى وهتضايقك انت كمان لو قررت تبقى صانع محتوى، وهي الساوند افكتس. تعال اعرفك على اشهر طرق تجيب بيها ساوند افكتس ببلاش. رقم واحد، موقع الفيديوهات اللي ما ينفعش اقول اسمه. ادخل على الموقع واكتب في السيرش اي صوت انت عايزه واكتب جنبه ساوند افكت، هيجي لك اصوات كتير نقي منها اللي انت عايزه. ولو مش عارف تحمله ازاي فانا كنت عامل فيديو ازاي تحمل من عليه، هسيبه لك في اول كومنت. رقم اتنين، اضافه بريمير كومبوزر، وهي اضافه برنامج ادوبي بريمير. الاضافه فيها حاجات كتير جدا بس هبقى اعمل عليها فيديو لوحده، بس فيها اهم ساوند افكتس هتحتاجها. رقم ثلاثة، موقع بيكس باي، موقع شامل كل حاجه واي حاجه بحتاجها بلاقيها ومنها افضل ساوند افكتس ببلاش.